Oui. خليني ندبر راسي. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va, vous allez bien? Waouh, c'est belle femme, ما شاء الله. Hein, c'est trop belle. Merci. T'es d'où? Saint-Étienne. Et vous? Saint-Étienne. Waouh, c'est bien, c'est grande ville Saint-Étienne. Et vous? Moi, Marseille. moi j'habite à Marseille, mais maintenant, je veux en vraie vacances de Espagne. Après, retour destination Marseille. Moi, d'origine Marseille. D'accord. Mais moi, avant j'étais à Nîmes avant. Ok. Je poser une question pour toi. C'est possible? Une question pour moi? Oui. Vas-y. Est-ce que tu es marié ou pas encore? Quoi? La première question, est-ce que tu es marié ou pas encore? Non. Madame. Non, ok. Deuxième question, est-ce que tu es en couple ou pas encore? Non. Ok, c'est bien. Maintenant, c'est bien. Jusqu'à présent, il est bien. Ok. Est-ce qu'on verrait relation avec moi? Non. هي ما هاتي الهواء جد بابها الحلف في علامة. خلي تشوف قديرو يرجلها تشوف. قديرو تفضل. Ça va, tu vas bien? Ça va? Comment? Il est déprimé en fait, il est triste. Eh ouais, mais c'est pas grave. Blacklisted. Ouais, biouf. هذيك تاع واو خدمها تشوف واو. Pourquoi tu veux pas te mettre en couple avec lui? Ben, tu crois on se met en couple comme ça là? Ouais, mais vous apprenez à vous connaître, normal. Ben non, mais pas du tout. Avec le temps. En plus, il vit à Marseille, il vit juste à côté de toi, non? Ben oui, mais non. Et pourquoi non? L'amour, l'amour. C'est moi. Il s'appelle comment? Moi? T'as vu? Il veut se mettre en couple avec moi, il sait même pas comment je m'appelle. Incroyable histoire. Et c'est comme ça, c'est ça le. Normal. Ah, mais non, mais non, mais non. Ouais, c'est comme ça l'amour, ça commence comme ça l'amour. Normal, normal. Parce que lui qui t'a vu, il a dit waouh, tu vois, c'est. Tu t'appelles comment? Tout fourni. Tu t'appelles comment? Déborah. Ah, Déborah. Déborah. La Déborah. Déborah. Ah, c'est belle, Déborah. Ok. Déborah. Tu m'entends avec moi? Oui. Écoutez bien. Moi, je cherche une femme. Moi, elle est sérieuse. Je cherche une femme sérieuse comme toi. Voilà. Moi, c'est très intéressant. Voilà, bah, c'est comme ça. Bah oui. C'est comme ça. L'amour, c'est pas de l'âge. L'amour, c'est pas de... L'amour, pour les Algériens, tout de suite. Eh, mais c'est pas possible. C'est pas, ça va pas être possible. Attends, doucement. En fait, il veut que tu restes ami. Après, avec le temps, tu vois, petit à petit, l'oiseau fait son. العصفور بشوي يبني عشو. حمزة كمل شغلك عاجبني. Ouais, mais ça va pas être possible. Pourquoi? Bah, parce que. Donne une raison. C'est pas, non, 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 c'est pas marié obligé la semaine prochaine avec le temps. Non, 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 vas-y, donne une raison, donne. Mais parce que Lambert, t'es quel âge, Lambert? On est sur TikTok, les gars. Genre. On voit. Regarde, moi, je suis marié, j'ai connu ma femme sur TikTok. Voilà. Et en plus, c'est de mots. Brahim, non, mais Brahim, il me tue, Brahim. Attends, Brahim. attends, Brahim. attends. Eh, l'avocat. Bah oui, parce que déjà, je suis son, en fait, je suis son manager et lui, c'est un gros chanteur ici en France. En Algérie, il est connu partout. Ah oui. Mais moi aussi, je suis une chanteuse en France. Tu me connais pas? Eh ben, chanteuse avec chanteur, Cheb Khaled. Voilà. Voilà. Cheb Khaled avec Céline Dion. Normal. Ah ouais. Moi, Céline Dion. Ouais, tu ressembles un peu à Céline Dion, non? حمزه هو غادي يعطيها رطب حمزه رطب درك هنا نلعب 4 4. تقول بلي عنده دراما ما ترطب لا والو. لا ما تبش دراما. Riche, il est beaucoup riche, moi il est beaucoup d'argent. Ah franchement, il est dégoûté. Moi, il est marié n'importe qui. C'est pas grave. Ça, c'est pas grave, ça arrive. Tu sais, lui, à la maison, à la cuisine. Eh, Déborah, wallah, qu'il kiffe les blondes. Wallah, qu'il kiffe les blondes. Hein? Hein? والله. ديك العهد. والله. لا رقبتي. لا c'est compliqué là. دير هاك شغل هكا حزين. Hamza, هضر معاه, vas-y, Hamza, parle avec elle comme si on n'était pas là. Comme si on n'est pas là. Vas-y, je suis pas là, Hamza. Est-ce que c'est intéressé ou pas? Bah, pas trop là, hein. Ah, avant, elle était non, mais maintenant, pas trop. Ah, peut-être. Bah non, mais non, mais non. Peut-être شوية تديكالي, peut-être شوية تديكالي. On va recommencer. Hamza, غادي نبداو من جديد. Bonjour, bonjour. Selma va aller. quoi بشوية روح. Vas-y, on va commencer, hein. Comment, Brandon, comment? Vas-y, on va commencer, vas-y. هاي شوف هذا يشوف مخطوف. Après, je vous explique, les gars. Vas-y, on va recommencer. Hamza, bonjour, bonjour. شوية connaissance, هيا روح. أنا نتفرج وأنا قاعد. Allez, ok. Vas-y. Salut, bonjour ma chérie. بغينا نعاودو زعما بغيت ندخل حامي. فركتها لي هاي شوف كي ريح على عليك. خويا على خويا على إنجلا ريح عليك في حاجة ولا راك تو دمرتها دمره ma chérie عشا عشا. الموبيل هذه هي تاع الزواج وحنا نعاونوك. Même pas comment ça s'appelle ton nom. واو salut. Salut. نسالو فيها هذه. Oh, wow, si belle, si belle femme. شكمنا ما لحقنا. مخيتي مخيتي. لا انتم خزرتوا فيها non. Voilà. بليكا كيسالو فيها كاع هادي. بغيت بحال ندخل لها عقلية ouverte بحال. بسم الله الرحمن الرحيم. اسكت تخلوني شي نجيب واحدة اسكت تخلوني شي نجيب صح واحدة. عندها السلعة يطلع السلعة عندها. أنا ما يخرجوا لي. ها السلعة عندي. تجيبها. ها السلعة والله عندي يا. منين تجيبها منين تجيبها؟ جيبها نجيبها وين نجيبها نظل قاعد في النهار ونبعث. حمزة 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 هي ما تخلعهمش دير قادر وفاهم. انا صاحبي يطيح على راسو قول لهم amitié cherche amitié راك فاهم لعبك شغل شبعان راك فاهم حمزة. ومن بعد هنا تلعب 4-4-2 هذه لعبة تاع 4-4-2. في البداية واو. تسيبها صاي دخلت شو كي تسيبها دخلت نلعبوا 5 في l'attaque تربح. او في البداية واو c'est belle. لا هذه مليحة هذه مليحة. جوجو ايفن الله يحفظك الله يعطيك العز ان شاء الله جوجو ايفن. صح استنى استنى ما نحلبهمش قول لي. ما تحلبهمش. لعبها شغل هكاك فاهم انا قلت لك فاهم حمزة هنا طلع 4-4-2. لازم طيح خشين ما تحلبش طيح خشين زير روحك خويا. النساء هذا ما يبغوا النساء ما يبغوش واحد اللي لاخر اللي يبغوا راجل اللي يكون طايح خشين. على بيا يهربوا في التليفون ما كيقدرش على بيا يهربوا. او تا واو. لا هذيك تاع واو ما زيدتش نقولها نيشاني. بصح هذيك تاع واو كي شغل oh my God. واش هكا من الاول. طلعت لك وحده حمزة دقيقة تشوفك تطلع. تبعني انا تزوج حمزة تبعني انا تزوج. تما يدخلوا لي الدار. تبعتني انا شحال كوك تزوجت ولا كوك تزوجت. النساء ما عندي كاع يقولك بلي حمزة ما طيحش direct ما طيحش direct parce que النساء ما يعرفوا النساء. إيه ما يبغوش اللي يحلبهم معاه. صح اسكت لي اسكت لك انا ندبر راسي. نرجع. انا مش حوش على الزواج انا مش حوش على الزواج كفعني في الزوج كنت تزوجت بليتي طحتو نتوما ماكش متزوج ماكش متزوج. انا مش انا مازلت صغير. انا مازلت صغير بك من قرايتي شي غادي واحد قادر انا نخدم لك وراقيك. هوب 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 تبدا تخدمي لي وراقي. العاقل الله يحفظك صاحبي. تاع حمزه، والله في غيبتك، والله في غيبتك الا واحده رسلت لي قالت لي باين نتزوج بي، قالت لي باين نتزوج وعندي nationalité ايا، وقالت لي شحال في عمرها؟ قالت لي في عمرها 44 عام. ايا قلت لها كاين واحد قدك، قلت لها كاين حمزه، قالت لي زوغا ما فهمتكش. قالت لي لا، قالت لي مانيش باغيه. خالد حبيبي. والله لا في غيبتك، والله يا حمزه ربي يشهد علي. دير 44 والله يكثر خيرها، قول لها عملتي بالرايه. 44 انا نفوت معها شهر العسل في مكول. 44 يا وليدي، 44 وعين دفلو عند عمي عمر، ولا كي خليت لي 24، 25، 26. هذا ما طاحت عندي. 44 انايا، 44 انايا له مالك. خدروا بنت عندها أختك. ال nationalité ومن بعد 44 تقعد 44، 406 تقعد 406، حبني ومن بعد وعندك ال nationalité بيت خلعيني. انا مي قالت لي هكا. تكون قالت لك 24 ولا كاع ما تدير لها عليا. والله ما نحوس عليهم، والله ما نحوس عليهم. ودي 44 شا كانت قاعده ديرس؟ بالك مسكينه متزوجه متطلقه. ايها يروحوا حتى يبردوا كاع ويواسوا ويجوا عندنا حنا. الله العظيم يهرب بهم البغل يجوا حنا عند الحراقه. كنتي تزيكزاكي في 24 25، لا ما. ما تفكرتيش حمزه كي يهرب لك البغل تفكر في والله كي حمزه. يهرب بهم البغل، كي يهرب بهم البغل يقول لك مازالت ال nationalité عندنا، درك بقاو شادين في ال nationalité، بقاو دافيين بها. قالت لك انا، قالت لك عندي 50 عام. هذه وحده كتبت لي خاطيها اخي متى تروح تعاينها طفله. قالت لك انا عندي 50 عام بصح جايبه روحي نبان 30، راني انا حمزه نخدم لك les papiers ما يخصك والو معايا. قولي والله لا راني قدام الناس دروك، قدام الناس دروك، اي قدام الناس. هذه 50 مشي، هذه 50 مشي غير مبرده برك، دايره تريد تبرد. اسكت اسكت اسكت، قدام الناس دروك راينا. نقولها بثلاثة كي هضر كي تفرزي وراكي تكتبي و50 ومازال تسهري، والله لا كي اي شاد روح. اللي عندهم 50 فرزتنا وكاع. والله ما تعرفها بلي كي عندها. فرزتنا بنت الباقية. كاين اللي عندها 50 والله ما تعرفها. كبير. انا نخدم القاديرو يا نبي. هاي مليحة والله، كواعط ودعوة الخير كاع تدي من عندها دعوة الخير تولي تدعي لك. ها والله مولات 50 والله دعوتها لا مقبولة انا وليدي. كاين اللي امك راهي تدعي لك. لا رينا والله ما زادت كومونتيت. طاروا بها. سمعت. لا لا احمد ما راش، ما تروحش بعيد خويا ما. هذا l'examen وعلى بالي فريد، على بالي يا بنيتي. تروحش بعيد. انا ما خاصنيش هذاك واحد، خاصني الدراهم سوسو. connexion راحت عندي انايا، connexion راحت لا. عندي. لا نشوفوك غاية. انا نشوف نزيد نطلع النساء وليدي، النساء كاع راحوا. ارسل لي واحد قال لي خطيك من حمزه يحشي لك باغي غير يخدم كوعط ويليكيديك. تشك يا ربي كي بعدك رحتي بخوف هنا عيطك واحد رحتي ريبونديتي عليه وقال لك خطيك من حمزه وانت جيتي هنا خطيك من حمزه. شكون هذه؟ شكون هذه مولات 50؟ لا لا لا.